السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كنتمنى يا ربي كلشي يكون بخير وعلى خير. اجيو تشوفوا معايا خوتي هاد الصور ديال المناظر الطبيعية الخلابه اللي عندنا في المغرب، الحمد لله اللي في البلاد ديالنا. الله يحفظ لينا بلادنا وملكنا. هاد الصور اخوتي ديال النواحي ديال مراكش والنواحي ديال ورزازات، هاد النواحي ديال اوكيمدن والنواحي ديال اوريكا والنواحي ديال اكدز. بصراحة هاد السميات ديال عندهم واحد السميات، انا ما عرفتش السميات ديالهم بالضبط، ولكن المهم هاد المناطق هادو عندهم واحد السميات. المهم هما في النواحي ديال هاد البلايص اللي قلت لكم، يعني في النواحي ديال اوكيمدن فيها الجبال الخلابه ما شاء الله. وقت الربيع تيكون بحال مكة، وقت الثلج تيكون كل شيء ثلج، تيكون واحد المنظر سبحان الله جميل. والنواحي ديال اكدس حتى هو هكذاك تيكون واحد المناظر طبيعية خلابة، يعني العين تحير في الصراحة فين تشوف حق الله العظيم، زعما ما شاء الله على هاد الخيرات اللي كاينه في البلاد. المهم نخليكم اخوتي مع هاد الصور، الى عجبوكم ما تبخلوش عليا بال like وال partage، وشكرا حتى الفيديو اخر ان شاء الله.